شفتوا انا سايق دابا لاكادير، سيمو مع ناس غادا يطلق الموسيقى وكنديرها وتنفكر، لقيت راسي باللي كاينين شي حوايج ننتظر، لقيت راسي باللي راه كانوا شي حوايج مازال ما استوعبتهمش مزيان حيت ما حبستش من الخدمة، وهاد عدم الاستيعاب ديالي ليهم خلاني طحت في شي لعيبات. بحال انه هاد العام هذا ال nombre ديال ال followers اللي راه ولا عندي كبر من مقارنة بهاد 6 سنين ديال الاخرى اللي دازت قبل. يعني ال méthode الخدمة اللي كنت غادي بها سنين، 7 سنين، وانايا كنت نجيب واحد ال results، دوك ال results فتهم غير هذا العام هذا بوحدو. هاد القضية هادي خلاتني نزيد نتعرف كثار. followers جداد ما تيكونوش يعرفوك مزيان وما تيكونوش يعرفوا الشخصية ديالك مزيان، donc فاش كنلقى راسي دابا تنقول شي حاجة ما تنبقاش نرد بال بزاف، الهضرة ديالي تيفهموها غلطه. وفاش كتوصل لواحد ال niveau اللي تيولي الوجه ديالك فيه التفاعل، كيوليو يخدموا بك les pages بزاف في المغرب. اي حاجة قلتيها قادرة تاول باش تولي كتعني واحد الحوايج اخرين ويستعملوهم ضدك. بحال دابا غير مؤخرا دابا une fois كتافيشا معايا شي بنت، كاين احتمال كبير ان شي واحد يصورنا، و une fois تكون تصويره غيبداو يخلقوا منا بزاف ديال الاحداث. عاوتاني كنتريني في ال salle، واحد البنت جات دوات معايا صافي وسولاتني على ال programme d'entraînement، كيفاش كنوفق ما بين ال boxing وما بين ال musculation. الغد ليه تلقى باللي مليوحه التصويره ديالي انا وياها في les pages، وديك التصويره خلقت لها هي مشاكل مع عائلتها. انا يا ولفت هادشي، انا ولفت، فهمتي؟ انا راه في ال domaine هذا 7 سنين ولات عندي المناعه، ولكن بنادم اللي تيكون جديد وما ما عارفش. دابا هي ما كانتش عارف، باباها عكس ليها واقيلا في انها تبدا تمشي لل salle عاوتاني. وتنبدا نقول في راسي دابا شي غير نقول البنات الا درات معايا شي وحده ترد بالها، راه يقدروا يصوروها ونبداو نتبارطاجاو، يقدروا يشدوها les pages ويقولك شو هذا حاسب راسو. يلا لهاد الدرجة هذه ولات. وانا راه المهم انا ما بالرجل ما تيهمنيش كيفاش غادي يدويو عليا les pages، ما حد انايا عارف راسي، حد l'entourage ديالي انا عارفني، ولكن ما حد داكشي عنده التفاعل ليهم هما. كاين واحد ال catégorie ديال الناس اللي كتمشي مع هاد الهيت هذا، اللي واحد ال catégorie ديال الناس هو تقاد conversation، ديري photo profil ديالي الفوق وقاد conversation معايا وديرني كنخسر الهضرة ودير اللي درتي اي تيقوا. هاد النوع ديال الناس ما نبقاش انا عايش كنحاول نبرر لهم لا راه ماشي انا، لا خص تكونوا ذكيين شوية، صافي كدوز. تباق لي انايا كنت قلت واحد المرة باللي راه فاش كنجي كندير فيديو challenge شي واحد او مثلا كنعطي شي واحد شي حاجه، راه النية ديالي، انا عارف النية ديالي، النية ديالي ما تكونش صداقه. هذا ماشي واحد كيعرفني غنعطيه صداقه، لا، تكون cadeau من عندي انايا كنربح حتى الناس اللي راه معايا اللي راه تيعرفوني. وبعض المرات ماشي بالضروري نكون كنربح، تجي نكريي فيديو غير ما نبقاش النهار كامل وانا مريح، نكريي فيديو ما نربح فيه والو. المهم كرييت فيديو، واحد الانسان راه مشى فرحان، وتنتايا غير كتشوف داك الانسان راه مشى فرحان انت كتبدا تحس بالفرحه بلا ما تحس. الا ما استفدتيش ماديا كتستافد معنويا. ال niveau اللي راه واصل ليه في ال social media خلاني فاش درت story دابا شي 4 ايام ولا ما نعرف قلت نفس الهضره. تخيلوا معايا انه دير فيديو تقول باللي 14 مليون، 15 مليون غنعطيها. عرفتي شحال من واحد مريض قال لي بلا راه خاصو يدير عمليه، شحال من mail وصل، شحال من وحدين كان قراب تيقول لك مني غتعطي داكشي في المقربين اولا. ال demande كبير لواحد الدرجه، راه فلوس كتسمع يتعطاو، شكون اللي ما بغاوش. ال demande كيكون كبير لواحد الدرجة اللي كتبغي تسد على راسك، كتقول نري اش داني نقول هاد الهضرة هادي، اش داني نخرج نقول هادشي. صعيب صعيب، راه فاش نقول لكم صعيب يبانوا فلوس المغرب راه vraiment صعيب، صعيبة. donc انايا كنضطر لان كل واحد نبقى نقول ليه راه خدمة هادي، راه ما راه خدمه، راه ماشي كندير صدقه. راه الا درت الصدقة هكا صافي نفترضوا انا عطيتها للعائلة ديالي، غير تنوضوا ليا نتوما ولا هادي ما كتسماش عطيتها لل followers ديالك. راه العائلة ديالي انا راه تا هما بيبغيوها، تا هما محتاجينها. شكون اللي ما محتاجش الفلوس؟ راه انا محتاجه، راه انا محتاجه، راه غير انا ال caractère ديالي ما كنربيش الكبده عليهم بزاف. راه العائلة اول وحدين تيبداو يقولوا لي واشنو نقدروا نشاركوا حتى حنا، تنقول لهم شوف نساو نساو، ما غاديش تبداو تدخلوا لي خدمة، خدمة هذه خدمه. ودرت ديك story كنقول فيها باللي راه هادشي هذا راه النية ديالي انا راه ما تتكون صدقه، كنديرو بكانه، راه انا داير هكا. والا ما كنتش هاز كاميرا كنصور شي حاجة اللي انا موعدكم بها، راه زعما خارج هذا ال caractère هذا. راه ماشي ديما انا اللي اطلقني في الزنقة تقول لي عطيني غادي نعطيك، لا، ما خاصكش تكون عندك هاد l'idée دي خايبة باش ماشي تجي للواقع. الواقع وتصدق مصدوم وتقول ناري كنشوفوه في الفيديوهات، حيت راه الناس كيسحب لهم داكشي اللي كيشوفوه في الفيديوهات هو انت ديما. راه كنبان انايا ديما مبتسم في فيديوهات، يقدر يشوفني شي واحد في ال salle غادي داير هكا، الشوفه ديالي هكا تكون في ال salle غادي مركز كسمع موسيقى، تيبقى يقول لي ما مولفكش داير بحال ما هكا في الفيديوهات كنشوفك كتضحك، وانت خصك تشرح لي واش كيصحاب لك. انا ديما تنبقى نضحك. الناس ماشي كلهم تيقدروا يفهموا ان راه داكشي اللي كيشوفوه في ال social media راه ما كيشكل حتى واحد 5% من الحياة ديالك اليومية. راك كتصور واحد شوية، واحد الدقيقات صغيورين ما بين 24 ساعة اللي ما كيشوفوهاش هما، وكيشدوا les pages. هذاك الهضرة اللي تنقول باللي راه هادشي دابا ما كنديروا الصداقة، وكيبداو ينفخوا شو هذا حاس براسو وشو هذا شو، ما تنفهمش والله ما تنفهم. تبقى تشوف وتقول واه، وانت راه من واحد الناحية، وانت شي هذيك 500 ك 400 ك اللي تيبقاو يفهموك ما تبقاش بحال معاهم في كل حاجة، خاصك تبقى تشرحها كيف ما بغيتي. وحسن ما توصل ل 10 المليون، 15، 20، ومحق الناس اللي كيوصلوا كيفوتوا ال niveau ديال 10 20، les artistes الكبار اللعابه ما تيبقاوش يهضروا، حيت راه تولي كل هضره ديالهم ما خاصهمش يبقاو يبانوا، تشوفوها في ال terrain. Sinon بنادم ما تيفهمش، ما تيعرفش بلي راك انسان عادي، تا هو بحالو بحالك، وتا هو كي عالم والله الا عالم. ايوا هذا ما كان، راه سيمو ناعس، ما لقيت مع من نهضر معكم نتوما. سيمو ها هو راه فاق صافي. راه عاد هاد السطوريات هادو اللي درتهم لكم راه والله ما عاودت كلشي، راه عاودت غير شوية. راه تخيلوا معايا ان اي واحد كنيتو ادريسي في ال following ديالي فاش كتدخل الانستغرام شكون انا اللي متبع، اي واحد كنيتو ادريسي يعني قريب ليا واقيلا في العائلة تيشكو تيصيفطوا ليه message عافاك لما وصل هاد الرسالة هادي لعبد الاله. الناس اللي déjà بانوا معايا في فيديوهات حتى هما كتوصلهم مع عائلتي في محمديه، كنجي الطوموبيل كنلقى محطوطة عليها شي رسالة. الوالد تا هو تيقولوا لي راه شنو ولدك غيفرق الفلوس، راه حنا محتاجين لهادي ومحتاجين لهادي ومحتاجين لهادي. هو الوالد براسو ما كرهش نعطيها ليه، وتيجيو تيقولوا لي راه ولدك بلي غيفرق الفلوس. ما كتبقاش في هادشي بوحدك، راه هادشي علاش انا بعدت من الدار، هادشي علاش كريت راسي. راه كتولي واحد المسؤولية كبيرة، كتولي تقل على داركم، والله الا كتولي تقل على داركم. و المهم علاش هاد الباب هذا ديال صداقه ولا شي حاجة هكا راه ما يمكنش ليا نحلو، ما يمكنش. اولا ال caractère ديالي ماشي داير هكاك، كانت شي حاجة هكاك خاصها تكون في الخفاء. وثانيا هو انه ما يمكنش تحل هاد المشاكل، ما غيساليوش، ما غتحل باب صغيور غيتحلوا عليك كاع البيبان، فهمتي؟ غيولي كلشي مريض، وراه كلشي مريض. راه انا الوالدة راه مشات ماتت بالسرطان، انايا ما كانش عندي كيفاش نبدا لاحسن السبيطارات واحسن كذا. راه انا عشت هادشي هذا وشفتو قدامي وصافي، الوالدة ديالي الله يرحمها وما كناش كنبقاو نهضروا به، ما صافي كدوز. ولا حليت هاد الباب هذا ما صافي ما يمكنش غادي تحل هاد المشاكل هذا صافي. Donc راه والله عرفتي كنبدا نريح كنبدا نقول راه الناس خصهم يقدروا هادشي هذا اللي كنديرو هنايا، راه خصهم يقدروه والله الا خصهم يقدروه، حيت ما عارفينش شحال المشاكل كاين من وراه.